شحال من مرة شفتي الطوموبيلات مختلفة كاينة في الشوارع قلتي شنو الفرق بيناتهم؟ كاينين بزاف ديال الانواع، هاتشباك، كاين SUV، كاين سيدان، كل وحدة فيهم عنده استعمال مختلف ومهم في الحياة اليومية. في هذا الفيديو غادي نشوفو انواع الطوموبيلات وكيفاش تختار المناسبة ليك بطريقة بسيطة ومفيدة. اول حاجة، الطوموبيلات في الاصل هي وسيلة نقل تم اختراعها باش تسهل التنقل ديال الانسان بدل الاعتماد على الحيوانات. ومع التطور التكنولوجي ولات الطوموبيلات كتطور في التصميم حتى ولات عندنا انواع مختلفة حسب الاستعمال. مثلا كاين السيدان، طوموبيل عائلية فيها 4 ديال البيبان وصندوق منفصل، ومريحة ومناسبة للاستعمال اليومي بحال الرونو سامبول ولا تويوتا كورولا. كاين SUV، طوموبيلات كبار ومرتفعة كتعطي راحة أكثر وكتناسب الطرق الوعرة بحال داسيا دوستر ولا تويوتا برادو. الهاتشباك صغيرة واقتصادية وسهلة في الركوب، وال coffre ديال اللور كيكون متصل بحال البيجو 208 ولا الكليو. وكاين نوع اخر اللي هو coupé، طوموبيلات رياضية غالبا فيها 2 ديال البيبان وشكل انيق مثل BMW coupé و اودي coupé. وكاين الفان والبيك اب فيها صندوق مفتوح للنقل، والفان كبيرة لنقل الناس والبضائع بحال تويوتا هيليكس ولا مرسيدس فيتو. كيفاش تختار الطوموبيل المناسبة ليك؟ اختيار الطوموبيل اللي مناسبة ليك كيتعتمد على الاستعمال ديالك. الا كنتي كتستعملها يوميا داخل المدينة بحال هاتشباك مناسبة ليك، الا كان عندك عائلة بحال السيدان ولا ال SUV مناسبة ليك، وإلا خدام في النقل الفان ولا البيك اب حتى هي صالحة ليك. المهم تختار حسب الحاجة ديالك ماشي غير الشكل او المارك. واخيرا دابا وليتي عارف انواع ديال الطوموبيلات وكيفاش تختار بينها. في الفيديو الجاي غادي ندخلو في موضوع مهم وهو اشهر الماركات ديال الطوموبيلات، كيفاش كل ماركة عندها طابع خاص. ما تنساش تتبع السلسلة باش تستافد اكثر. تهلا.